صباح الخير، صباح النور، صباح الخيرات. هذا وين j'ai récupéré les colis. D'ailleurs زدت commandé des bijoux aussi من عند ميميش اختي، وزاد لحقتني ma commande تاع الزيت تاع الشعر. J'ai commandé زوج على ضربه، نعملك زوج على ضربه. شوفي كيفاش يجي نعناع بالاعشاب الطبيعيه. راسي كلاني. شوفوا كيفاش يجي bien emballé باش ما يسيح لكمش، ومعمر بالحشاوش لداخل. شوفوا، c'est ça ce que j'adore. شوفوا لي راسي، القشرة كلاتني، ما تبان لكمش mais انا راني نشوف فيها، وكلاني راسي هكا، كلاني راسي. Donc اختي الشتا، les bonnes habitudes. اللي عندها القشره، اللي عندها شعرها ماشي طوال، اللي عندها شعرها يتقصف، اللي راهي دايرة coloration في شعرها كلالها كاع شعرها هذيك la coloration، هذيك ال blond، اختي Oil Dream عليك عليك وعلى Oil Dream. C'est le meilleur bain d'huile اللي استعملته في حياتي. قلت لكم انا ال retour تاعي من 2017، الله يبارك، يعني شي خيالي. ن partage معكم ال retour تاعي كش كان، وعاودت وليت حرقته بالصبيغه، mais دركا خلاص ما نزيدش نحرقو. درت عهد بيني وبين روحي، غير يزيد يعاود يطوال شعري كيما كان، يولي en bonne santé. نوريكم les repousses. شوفوا لي les repousses، شوفوا لي الله يبارك les repousses. شوفوا كون نجبد لكم في وسط شعري تلقاوهم هكا، تلقاوهم هكا. شوفوا ما شاء الله، شوفوا presque 5 سنتيمتر. كي تداومي عليه يا سيداتي، dans 3 mois تلاحظي يعني تقدم ملحوظ. 3 mois، داومي عليه 3 شهور اختي، ديري 3 fois par semaine. هذا c'est un bain d'huile، ديريه قبل ما تدوشي، عمري شعرك به. C'est un bain d'huile معمر بالحشاوش بالزيوت الطبيعيه، يغذي لك الشعر تاعك، ينحي لك الصدفيه، القشره. انا نديرو même لبنتي، ولا لاحظتوا شعر بنتي ما شاء الله عليه. بنتك، راجلك. C'est le meilleur bain d'huile اللي استعملته في حياتي. قلت لكم انا ال retour تاعي من 2017، الله يبارك، يعني شي خيالي. ن partage معكم ال retour تاعي كش كان، وعاودت وليت حرقته بالصبيغه، mais دركا خلاص ما نزيدش نحرقو. درت عهد بيني وبين روحي، غير يزيد يعاود يطوال شعري كيما كان، يولي en bonne santé. نوريكم les repousses. شوفوا لي les repousses، شوفوا لي الله يبارك les repousses. شوفوا كون نجبد لكم في وسط شعري تلقاوهم هكا، تلقاوهم هكا. شوفوا ما شاء الله، شوفوا presque 5 سنتيمتر. كي تداومي عليه يا سيداتي، dans 3 mois تلاحظي يعني تقدم ملحوظ. 3 mois، داومي عليه 3 شهور اختي، ديري 3 fois par semaine. هذا c'est un bain d'huile، ديريه قبل ما تدوشي، عمري شعرك به. C'est un bain d'huile معمر بالحشاوش بالزيوت الطبيعيه، يغذي لك الشعر تاعك، ينحي لك الصدفيه، القشره. انا نديرو même لبنتي، ولا لاحظتوا شعر بنتي ما شاء الله عليه. بنتك، راجلك. ريحه الاعشاب الطبيعية اختي. نعمر هكا وندير des massages، des massages هكا هكا هكا، بعد نقلب شعري هكا وندير des massages تاني هنا، surtout هنا كي يكون عندك الحكة والقشره كالياتك وشعرك راه يتقصف ويطيح. يا سيداتي je te conseille Oil Dream، زيت الاحلام اختي، اسم على مسمى، الزيت السحري. و d'ailleurs je reçois souvent des questions على شعري، c'est شعرك طوال ما شاء الله، شعرك طوال ما شاء الله، طوال عن جد طوال، parce que ندير les huiles naturelles، ندير زيوت طبيعية في شعري، نستعمل هاد le bain d'huile تاع Oil Dream. هذا هو السر. درتو 2017، 2019، 2020، شعري ولا معمر حتى لتحتا، معمر حتى لتحتا، لون موحد، شعري complet هكا، la couleur تاعو naturelle، معمر direct معمر. اللهم إن الأمر أمرك والخلق خلقك والقضاء قضاؤك، اللهم إني.